ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا المربع الأول اللي بدينا نستبدل شجر الزيتون بفراخة. هذا مخصص الآن إلى صقعي، مربع صقعي في 25 فرخ. تم بفضل الله اليوم زراعته كامل. هذه تعامدهم مع بعض. هنا تقريبا 25 فرخ كله والله الحمد في مكان مهيأ ومحفور ومضبط، ونسأل الله التوفيق. هذا آخر فرخ يشتغلون فيه. هذا المعلم الكبير الذي علمهم الشغل. هذا فلوريدان جاري، هذا ذيبان. مرحبا، الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. أهلين مختار، كيف حالك؟ بخير. هذا سيدة؟ هذا ما هو بسيدة، هذا فيها ون. يلا على الله التوفيق.